كلنا متضامنين مع فادي زعابي وامين جلاصي، ونتمناو انه تتحل مشكلة الماستير في اقرب وقت. كل مساندتي المطلقة ولا مشروطة لرفاقي في fac des sciences امين وفادي بمناسبة اضرابهم عن الطعام اليوم داخل في النهار 15 على مصلحة الطلبة. وان شاء الله السلطة تفهم اللي طالب ماهوش مجرد رقم، مجرد احصائية، وانما الناس لازم تتمتع بحقوقها. نساند رفاقي امين وفادي على اضراب الجوع اللي عملوا فيه، ونشجعهم باش يكملوا نضالهم للاخر، وان شاء الله ربي يوفقهم. أنا نساند زملائي ورفاقي في كلية العلوم اللي مضربين عندهم 17 يوم إضراب جوع، ونشوف اللي حقهم حق مشروع. أصدقائي في fac des sciences، نساندكم كل المساندة ونشد على أيديكم، وبرا إن شاء الله ربي معاكم، على خاطر أنا عملت كيفكم، وإن شاء الله توصل مطالبكم، إن شاء الله يسهل لكم الأمر. انا نساند مساندة مطلقه وغير مشروطة لرفاقي المضربين على الطعام عن 17 يوم في كليه العلوم في بنزرت، ونعتبر ان حقهم اللي طالبوا به حق مشروع. احنا مساندين زملائنا في ال grève، على خاطر كل étudiant عنده الحق في ماستر وعنده الحق باش يكمل قرايته. اما معناها ما يجيش juste يبو يصرف عليه 3 سنين، 3 سنين راهو في تونس ما يوصل بهم حتى شيء. يلزم ماستر ولا ingénierie ولا اي حكاية اخرى معناها، فهمتي؟ والله انا نقول لازم نكونوا يد واحدة. Je suis pour le احنا نزيدوا امين جلاصي زملائنا في القراية. عسلامة، أنا طالب في كلية العلوم في زرزونة، وعندنا رفاق معتصمين عندهم 17 يوم، واحنا واقفين مساندين رغم انه تجاهل سلطة الاشراف مع المطالب تاعنا. نحن واقفين معاهم ومازلنا باش نعاونوهم باللي نقدروا، واي طالب واي منظمة مرحبا بها باش تساند الطلبة الموجودين. مشكورين على مساندتكم. والله انا كيما صحابي الكل قاعدة نساند في صحابنا اللي juste طلبهم الوحيد انهم يكملوا قرايتهم ويشوفوا ماسترهم ويضمنوا مستقبلهم. يعني رجال وبنات واقفين juste يحبوا الماستر اكا هو. احنا واقفين معاهم كيما وقفنا معاهم في وما باش نوصلوا، مازلنا صامدين. وخرجت بالحافة النار تنادي على الأحرار. أنا وسط الظلمة نجمة، أنا في حلق الظالم شوكة، أنا ريح لسعتها النار، أنا روح الما نسيوش، أنا صوت الما ماتوش. نصنع من الحديد صلصال ونبني في عشقة جديدة.